شلون قلت بدون تلفزيون؟ هسه تنطيني كلمه، هذا السؤال ينقطع هسه. لا رنين، انا ما اسال سؤال اذا ما قصده وما ينشال. ايش تقصد والله بهذا السؤال؟ لا، ما إيش تقصد لا، ما بهذا كان السؤال؟ باي اساءه رنين. لا، ما كان في إساءة. لا، انا صديقك عادي دا اسال، هو برنامج انت يوسف، ايش حق تجاوبين؟ انت اعلامي لك تاريخك، حتى عيب عليك انت تطلع هذا السؤال. ما يصير تقولي عيب عليك. عيب عليك، لا. لا، عيب ما عليك. يصير تقولي عيب عليك. لا. ليش؟ انا حره باي سؤال اجاوب ما اجاوب، انت مو تحكيني هو. رنين، انت قبلتي تكونين ضيفه، تقبلين اي إيه، سؤال شنو وخلاص. اللي okay. يقبل ضيفه كبش فداء؟ لا، مو كبش فداء رنين. عجيب. رنين، سؤال كان ما بيه اساءه. اي ما أعرف تحب تخسر صداقتي، هذا السؤال ينزل. ها؟ تحب تخسر صداقتي، هذا السؤال ينزل. ماشي، بس احنا اصدقاء. ماشي، بس انا مستحيل، يعني مستحيل اشيله. شيلني انا من بالك.